بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو جديد من قناة تفصيل. النهاردة شباب جايب لكم تحميل برنامج اوداسيتي، افضل برنامج لتعديل الصوت. حرفيا صوتك هيبقى زي معلقين الكورة. فدلوقتي عايزك تنزل تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد وممتع، وتتأكد ان انت مفعل الاشعارات. تأكد ان انت مفعل الاشعارات تمام عشان يوصلك كل محتوى حصري فعلا. عايزك تنزل دلوقتي. عايزين نفجر اللايكات. تمام. دلوقتي يلا بينا نبدأ في الشرح. تمام. اول حاجه رابط البرنامج هتلاقيه في اسفل الفيديو، تضغط عليه هيحولك على طول على ميديا فاير. هتضغط على داونلود، هينزل لك طبعا بصيغه الوينرار. هتفك الضغط عنه، تضغط كليك يمين استخراج هنا. تمام. هيطلع لك بقى التطبيق مثلا هيطلع لك هنا. هتضغط عليه نيكست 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 نيكست. طبعا التطبيق حرفيا انا مرضتش اشرح عشان أنا منزل التطبيق قبل كده، ويعني حرفيا التطبيق سهل. نيكست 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 نيكست. اوكي. التطبيق هو هيفتح لوحده. تمام. اهم حاجه بس يا شباب النسخه دي اللي معايا عشان حرفيا فيها مميزات كتير قوي. فدلوقتي طبعا انا هقول لك هتشغل البرنامج كيف وتتعامل معاه. هقول لك على 3 تريكات دلوقتي حرفيا هيخلي صوتك زي معلقين الكوره بالظبط. بس عايزك دلوقتي قبل ما تكمل الفيديو تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد وممتع. تمام. أول حاجة طبعا ثبتنا وعملنا كل حاجة، هنفتح التطبيق طبعا. وداستي طبعا الواجهة بتاعته. تمام. عندك دي طبعا دي اللي هي بتوقف الفيديو. طبعا دي بتشغل الفيديو. طبعا دي اللي هو خلاص بيبدأ الفيديو من الأول. طبعا عندك دي قائمة فايل اللي هو مثلا هنا بتعمل اللي هو انت بتنشئ واجهة جديدة. هنا مثلا انت بتستخرج يعني بتجيب فيديو انت يعني صوت انت كنت حافظه عندك. تمام. هنا طبعا بتسيف البروجكت بتاعك لو انت مثلا مش عايز تحفظ دلوقتي طبعا دلوقتي شباب عندك دلوقتي الفيديو طبعا اللي انا سجلته قبل كده، فهنحطه على البتاع وهوريك ال3 تريكات حرفيا هيغيروا. يعني انا دلوقتي انا هخليك تشوف بعينك، انا مش هتكلم. دلوقتي طبعا هنروح على فايل اوبن. طبعا لا مش هنروح على مثلا الديسكتوب. أنا طبعا حاطه على الديسكتوب ومسميه تيست. تمام. ها طبعا حاطه انا كده. طبعا زي ما قلت لك اهم حاجه تسيب اول 3 ثواني ما تتكلمش. تمام. انا هسامعك دلوقتي يعني حرفيا الصوت دلوقتي ادي هو. تمام. دقيقة واحدة. اديك زي ما انت شايف. لا ده طب نبدأ من الاول. تمام. لا نبدأ من الاول. بص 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 في وش هنا ده علامة الوش. تمام. دلوقتي هنوقف ده كده. تمام. دلوقتي هنروح رايحين على ال3 ثواني. ده اول تريك. نروح على ال3 ثواني وتروح رايح على افكت. اول حاجة نوقف كده ونروح على ال3 ثواني. الافكت. طبعا هنروح هنطلع فوق. تمام. هنلاقي حاجة اسمها نويز. بعد ما تعمل نويز هنعمل جيت نويز بروفايل. هنعمل كنترول ايه اللي هو هنحدد المقطع الصوتي كله. بعد كده برضو هنروح عليها تاني في النويز. نويز تمام. طبعا الحاجة دي هتسيبها زي ما هي 12 6 3. تمام. وتعمل اوكي. دلوقتي هنشغل الفيديو. حرفيا بص ان شاف حاجة الفيديو كده شغال. تمام. حرفيا مفيش حاجة. تمام. ده اول خطوه. تمام. بعد كده طبعا هنا لازم تضغط على دي بعد ما كل ما تخلص حاجه. تمام. انت كده برضو محدد الفيديو كله. هتروح رايح على افكت. في حاجه اسمها كومبورسور. تمام. دي بتعمل دي -12 -40 2 إلى 1 20 1. وبتعمل اوكي. حرفيا بص الصوت كده بيجي معاك فيه زي رنة. تمام. كده انت خلصت. واهم حاجه لازم تكون محدد على الكل كنترول ايه. تمام. كده احنا خلصنا تاني تريكاية واخليك تشاهد يعني كل حاجة بعينك. تمام. تالت حاجة دي بقى وهي الأهم اللي هي طبعا بتضغط على دي. حرفيا بتخلي دي هنا بيس بوست. تمام. تمام. بعد ما تعمل تريس بوست بعد كده بتضغط عليها تاني بيس بوست وبتخليها تريبل بوست. تمام. شاهد بقى. شاهد. بص طبعا انت ملاحظ. حرفيا انت ملاحظ يعني فرق السما والارض. طبعا عشان تسيف البروجكت بتاعك بتعمل هنا. طبعا هنا بتعمل
اكسبورت ايديو طبعا هنا عشان تتحفظ. مثلا لو عايز تحط على اي مثلا برنامج مونتاج اي حاجه زي كده، طبعا دي بتحفظ طبعا معاك بالدبليو اي في. طبعا دي صيغه برامج المونتاج وكل حاجه. طبعا كده يا شباب بتكون انتهت حلقتنا. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، نوصلكم كل مواد جديد ممتع. ويلا سلام يا شباب.